حبايبي ازيكم؟ النهارده هنعمل مع بعض طاجن لحمه بالبصل، وهنعمل صينيه كوسه بالبشاميل. معايا 2 كيلو من الكوسه انا غسلاهم، ومعايا نص كيلو من اللحمه المعصجه. بالنسبه للحمه انا بحب اصفر البصله، يعني احمرها شويه زي التقليه بتاعه الطبيخ يعني. وبعد كده بنزل اللحمه المفرومه وفلفل وملح وورق لوري وحبهان وقالب ماجي. كرملت البصل شويه بتدي طعم حلو قوي للحمه، بس ما بنسويتش البصله، يعني مش زي البصله بتاعت رز السمك، لا بنخليها لونها حلو كده. انا قطعت الكوسه بحب اقطعها بالورب، والتقطيع ده اختياري، عايزه طرنشات، عايزه تقطعها بالطول زي ما تحبي. وبقطعها بالسمك كده، ولا رفيع ولا تخين. كده خلصنا كل الكميه. هنا بوريكي تقطيعها، مش تخين ولا رفيع. برفعها في حله على النار وبنزل بمعلقه كبيره من الزبده. في ناس بتحب تحمر الكوسه بس بتبقى دسمه جدا، لا هو يعني كفايه قوي معلقه الزبده دي مع الشوربه اللي هحطها مع البشاميل، فكفايه قوي الدسم ده. هبهر الكوسه بالفلفل والملح ونقلبها. طبعا الحجم بتاع الكوسه ده كله هيهبط دلوقتي، كل لما نيجي نقلب هنلاقي حجمها اختلف. هنزل عليها بشوربه برضو بتديها طعم حلو قوي. وبحط ماجي، نقلبها كويس ونغطيها، ومن وقت للتاني نبص عليها. دلوقتي هنعمل البشاميل. حطيت 4 معالق كبار من الزبدة، ومش هتستنى عليها لما تسيح للاخر عشان ما تتلسعش. هنزل عليها ب4 معالق كبار من الدقيق. وهنا انا مش بحمص الدقيق، انا بسوي الدقيق، يعني مجرد بس لما يبدأ يعمل زي رغاوي كده شوية وريحته تطلع كده بيكون استوى زي كده، لكن مش بمعمقه كده. الدقيق استوى. هنزل باللبن، وعلشان البشاميل ما يكلكعش منك يعمل كرات كده صغيرة من الدقيق، لازم تبقى حاجة باردة وحاجة سخنة. فبما ان الدقيق سخن فانا نازلة باللبن ساقع من التلاجة. ودلوقتي هبهره، هحط فلفل وملح وماجي، اقلبهم كويس. من وقت للتاني ببص على الكوسة، شايفين الحجم قل ازاي؟ من وقت للتاني بقلبها عشان ما تسويش من تحت وفوق، لا كده تمام. البشاميل خلص. ودلوقتي هوريكي سمكه، ولا خفيف ولا تقيل، كده حلو قوي. وكده خلاص الكوسة. هجهز بقى الصينية بتاعتي، هحط فيها مغرفة من البشاميل، وهنزل بالنص كمية الكوسة اللي حط عليها دلوقتي البشاميل. هقلب الكوسة في البشاميل كويس. انا بحب الفلفل الاسود جدا في البشاميل فزودت تاني، ولسه هحط على وش الصينية كمان. تمام كده. هناخد نص الكمية. واسفة على زاوية التصوير، مش جايبة الصينية، بس ان شاء الله الفيديوهات الجاية يبقى التصوير افضل.
هنزل بكل كمية اللحمة، وبقية كمية الكوسة. انا مش بحط بيض في البشاميل او على وش الصينية، سواء المكرونة او الكوسة. انا عندي 4 معالق من وش اللبن القشطة. بعد ما بحط البشاميل بحطه على الوش، بيدي للطاجن او للصينية لون حلو. احطه واسويه كويس بحيث يغطي الوش كله، وادخل الصينية الفرن. وتعالوا بقى نعمل طاجن اللحمة الخطير. انا عند الجزار بيبقى فيه لحمة فيها حتت سمين شوية، فبشيلها على جنب، يعني باخد قطع السمين دي اشيلها وبستخدمها في التقلية بتاعة البامية، البسلة، بتدي طعم حلو قوي. ومعاها بقل الدسم اللي بحطه، يعني الزبدة او الزيت، بقل الدسم. وانا اللحمة اللي عندي حمرة اللي هحطها في الطاجن، فعشان كده حطيت السمين ده، بيدي طعم حلو قوي. نزلت بمعلقة كبيرة من الزبدة، وهنزل دلوقتي تقريبا نص كيلو او ازيد شوية من البصل المفروم. انا بحب في الطاجن ان برضو احمر البصل. انا في كل حاجة على قديمه، يعني زي والدتي الله يرحمها. هنزل باللحمة والشوربة، ومن وقت للتاني هقلبها كده واغطيها واسيبها تستوي تاني. هي اصلا بتبقى دخلت في السوا اللحمة وهي مسلوقة، وبتكمل سواها في البصل. ههدي عليها، ودلوقتي ببهرها بالفلفل، ورق اللوري، حبهان، ولو مفيش حبهان مطحون بتحطي عدد وتبقي عارفاه، عشان وانتي بتحطيها في الطاجن تشيليه. دي طماطمايه مبشوره، بس الابيض اللي فيها ده انا كنت ضربتها في الكبه بعد البصل. كده هو بدأت تستوي، وكده تمام. هنحطها في الطاجن ونحط على وشها فلفل وندخلها تحت الشوايه. كده خلاص اكلتنا خلصت، ان شاء الله تعجبكم.